الجهاز ذا بيحول لكم أي شاشة إلى شاشة ذكية، ولو عندكم آيفون يمديكم تبثوا شاشة الآيفون على شاشتكم الكبيرة وتحضروا مكالمات بشكل مرة رايق. خلوني أعرفكم على الأبل تي في 4K. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. ونعم، الأبل تي في 4K الجهاز الجديد من شركة أبل. وأول شيء المفروض أوضحه إنه هذا الجهاز هو جهاز ترفيهي توصلوه بالتلفزيون عندكم، تقدروا من خلاله تبثوا وتتفرجوا على تطبيقات المحتوى اللي تبث محتوى زي يوتيوب ونتفليكس وغيرها من التطبيقات، وحتى تطبيق المحتوى حق أبل نفسهم اللي هو الأبل تي في. برضو يمديكم تشوفوا مسلسلات، رياضة وأفلام وغيرها من الأشياء، بل أيضا بثوث قنوات الفضائية. تقدروا تتفرجوا على صوركم وفيديوهاتكم لما تشبكوا الآيفون أو الآيباد أو أجهزة اللابتوب بشكل مباشر عن طريق خدمة الإير بلاي اللي موجودة في كل هالأجهزة على نفس الابل تي في. فتصير بجوالكم تتصفحوا كل شيء يظهر امامكم على شاشة التلفزيون الكبيرة في منازلكم. وايضا تقدروا تسمعوا مثلا خدمات صوتية زي ابل ميوزك وسبوتيفاي وغيرها، وتطبيقات البودكاست اللي موجودة على نفس الشاشة. ايضا يمديكم تلعبوا العاب اي او اس على التلفزيون، وفي نوع من الالعاب مدعوم، وايضا في أقدر أقول أجهزة أخرى بتساندكم في الألعاب زي أيادي البلاي ستيشن 5 على سبيل المثال. ممكن تشبكوا تطبيق رياضي على الشاشة وتتمرنوا قدام التلفزيون، وفي استخدامات جميلة ومتعددة كثيرة، وهذه حذكرها خلال الفيديو. وشيء لازم أوضحه، الأبل تي في هيكون جزء جميل لو عندكم منظومة أجهزة أبل، إذا عندكم آيباد أو جوال أو حتى كمبيوتر لابتوب. أما إذا ما عندكم أي شيء أبل ففي خيارات كثيرة موجودة في السوق، كلها تعطي محتوى على شاشات التلفزيون، ناهيكم عن الشاشات اللي مدعومة فيها الخدمات منها وفيها. ولكن الأبل تي في يعطي شيء مختلف أو قيمة مضافة كونها من منظومة أبل. النسخة الجديدة من أبل تي في 4K تيجي بنفس التصميم المعتاد من أجهزة أبل تي في. الصندوق الأساسي صندوق صغير أسود، يجي لون لماع بأطرافه، شعار أبل تي في من الأعلى وأيضا من الجهة الأسفل، وفي الخلف بتحصلوا على 3 منافذ، هي منفذ الطاقة، منفذ الشبكة الإيثرنت، ومنفذ ال HDMI. من ناحية منفذ ال HDMI فهنا صار 2.1 كذا تقدروا تشوفوا إطارات أكثر. ومنفذ النتورك الشبكة لا يعني أنه الجهاز ما يشتغل لاسلكيا، تقدر تربطوه بالواي فاي وترتاحوا من هذا المنفذ. والطاقة كيبلها يجي على حسب الدولة اللي انتم فيها كيبل خاص لها. ونقطة لازم نذكرها وهي طريقة التعريف السهلة جدا. هالأمر تعودنا عليه في أجهزة أبل، تقدروا تدخلوا بياناتكم بشكل يدوي زي أي جهاز جديد تشبكونه. وفي حال أجهزة أبل في العادة بيكون الحساب حساب الآي كلاود حقكم، لكن هنا طلب مني اني احط ايفوني جنب الابل تي في 4K، وبمجرد ما حطيته جنبه طلع لي مسج اني انزل حسابي واعداداته مباشرة عليه، وفعلا تم كل شيء بسرعة وصار الجهاز جاهز للاستخدام. فاذا عندكم اصلا على جوالكم انواع محتوى بديتوا تشوفوها على تطبيق الابل تي في مثلا، حتلاقوا بنقلكم لكامل الحسابات والامور للابل تي في تكملوا المحتوى وين ما وقفتوا، وايضا كامل البنية موجودة في مكان واحد. الجهاز يشتغل بنظام التي في او اس اللي بطبيعة الحال يشبه انظمة ابل الاخرى. التجربة الى حد كبير بتكون خفيفة وواضحة ومألوفة، وهذا غير انه اساسا تطبيق مخصص للتلفزيون، فبطبيعة الحال هو واضح جدا وغير معقد. لما نتكلم على قطع العتاد فعندنا هنا معالج الاي 12 بايونيك، هو يعتبر احد افضل معالجات ابل اخر سنتين، وبصراحة جالس يقدم اداء جميل على مستوى الأداء والرسوم وحتى على مستوى معالجة الصوتيات. تقدروا تتمتعوا بمشاهدة محتوى 4K و60 إطار ودعم ال HDR، وكون المنفذ 2.1 يمكن مع تحديثات أخرى يجينا أنواع محتوى وأنماط أخرى. وتقريبا التقنيات اللي موجودة قاعدة تزيد وتزيد أكثر في المحتوى اللي يتم بثه، محتوى الستريمينج. هنا نقطة مرة أساسية، إذا أنتم تشاهدوا محتوى عن طريق خدمات البث يوتيوب أو غيرها من الخدمات، ترى قوة الاتصال حقتكم كفيلة بإعطائكم جودة صورة أعلى. فعشان كذا لو شبكنا الجهاز على الإيثرنت على كيبل الشبكة مباشرة، المفروض يحصل على أفضل سرعة من راوتركم. ولو على الواي فاي أيضا إذا سرعة النت كويسة أموركم طيبة.
والمحتوى ايضا هو اللي فيه تقنيات التصوير. يعني اذا المحتوى ما فيه HDR ما حيطلع لكم HDR. وكثير من المنصات الجديده صايره مع نفس الجهاز اللي تستخدموه هنا في هالحاله الابل تي في ومع الشاشه اللي تستخدموها اذا فيها تقنيات زي HDR10 وغيرها من التقنيات، المحتوى تلقائيا حيبين لكم التقنيات اللي حيطلع فيها المحتوى لكم. طيب لو جيتوا تشوفوا محتوى ما هو 4K، الجهاز من نفسه حيسوي اب سكيلينج اللي هي رفع لحجم السكيل نفسه. يعني الميزان لو هنا اب سكيلينج يرفع الميزان، وهذا يعتبر زي تحسين للمحتوى، فبيظهر لكم مظهر افضل بشكل جيد. ممكن التأثير تلاحظوه مع الوقت لو شفتوا المحتوى الاساسي من منصات اخرى. في نقطة حلوة هنا تخص الالوان، بدل ما تعدلوا اعدادات الالوان في التلفزيون نفسه، روحوا على ابل تي في 4K ومن اعدادات الصوت والصورة اختاروا كاليبريشن. الكاليبريشن هو امر نسويه لاتمام الهاردوير والسوفت وير ويضبطوا امورهم سوا، وحيظهر لكم مربع اخضر على الشاشة. قربوا واجهة جوالكم منه وبشكل تلقائي الابل تي في وجوالكم بيسوون شوية دراسة على وضع الالوان والهاردوير اللي في شاشتكم وايضا الاضاءة اللي في الغرفة، وحيضبط لكم الالوان ويعطيكم افضل احساس للالوان باستغلال كل هالتقنية. بعدها بتختار لكم اعدادات الانسب للالوان بدون ما تتعبوا نفسكم في اعدادات التلفزيون نفسه. وعلى فكرة الجهاز يدعم الادوبي فيجن، وهي تقنية مختصة في الالوان، وتقدروا تشوفوا قدراتها في حافظات الشاشات السكرين سيفرز اللي طلعنا دائما بشكل تلقائي، زي الشاشة اللي شغالة وراي دي هي فعليا على السكرين سيفر، لانه هالسكرين سيفرز على الابل تي في مصورة بتقنيات تصوير عالية وايضا تقنية الادوبي فيجن. بما انه تكلمنا عن الادوبي فيجن لازم نتكلم عن الاصوات، فاكيد لازم نذكر ان الجهاز صار يدعم تقنية ادوبي اتموس للاصوات المحيطة. تقنية ممتازة وبيفرق معكم الصوت كثير في المحتوى. وميزة الاتموس انه ما يعتمد على كم كبير من السماعات، هو يستفيد منها لو هي موجودة، ولكن لا يعتمد على التقنيات اللي موجودة في شاشاتكم، وهذا الامر مرة ممتاز. وايضا لو لقيتوا عندكم وسائل سمع لاسلكية هي مدعومة بنفس الابل تي في. والميزة الإضافية أيضا إذا تستخدموا سماعات من أبل، الاقتران حيكون بسهولة اقتران السماعات بنفس الجوال. وأرجع وأقول إنه أهم شيء المحتوى فيه التقنية، ففي الصوتيات لازم الصوت يكون أدوبي آتموس عشان يظهر لكم صوت أدوبي آتموس. الحين نوصل لهالريموت اللي رجع لزمان بأسلوب التصميم ولكن جاب لنا شيء جديد. نتكلم على الابل ريموت والابل تي في ريموت بتصميم جديد ورهيب بصراحة، حواف حادة ومسكة أثبت في اليد وسهولة عالية في الوصول للأزرار. وكويس انهم نقلوا الزر نفس سيري من الواجهة الأمامية إلى الجانبية، حيصير أخف عندنا مسألة الخطأ بضغطه وإحنا ما ودنا نضغطه، وأيضا لما نبغى حيكون بأمر منطقي كذا تتكلم، ما كذا تتكلم عشان الميكروفون اللي موجود هنا فوق. في الواجهة زر التشغيل ومساحة لللمس تقدروا تتحكموا فيها بالتوجيه المعتاد أو بشكل دائري، زر العودة وزر تطبيق التلفزيون اللي يجمع لكم كل المحتوى فيه، وأزرار الصوت وكتمه وتشغيل المحتوى، وفي زر جانبي اللي ذكرته قبل شوي هو للأوامر الصوتية. أيضا لازم نذكر أن الجهاز يدعم الواي فاي 6 اللي بيخلي الاتصال أفضل وأكثر ثبات، وكمان حيساعد انكم تسووا امور اكثر بالانترنت دون فقدان السرعه الاصليه. ميزه من مزايا الواي فاي 6 انه يقدر يسوي بيمينج لو الراوتر واي فاي 6. وهنا اذكر لكم انه ما حتستفيدوا من تقنيات الواي فاي 6 الا اذا الراوتر واي فاي 6، ولكن كون هذا واي فاي 6 لا يعني انه ما يشتغل على اي واي فاي، لا يشتغل على اي واي فاي موجود عندكم باذن الله. وعلى فكره في فيديو كامل سويته عن الواي فاي 6 او في مجموعه فيديوهات حتى بحط لكم روابطها في الوصف، منها تعرفوا على التقنيه اكثر وتختاروا الانسب لكم باذن الله. بهالتقنيات اللي انا ذكرتها هالجهاز صاير كانه استثمار ممتد، لانه ما انتشر الواي فاي 6 بشكل كامل، ما انتشرت الدولبي فيجن بشكل كامل، ولا حتى دولبي اتموس، فهي موجوده اخر كم سنه مجال التقنيه. اذا هالجهاز اذا ما عندكم جهاز ابل تي في او ما عندكم جهاز بث محتوى او شاشه ذكيه يمكن يكون استثمار ممتاز ممتد، وهذا شيء كويس. في امور ايضا لطيفه ودي اذكرها على السريع. يمديكم تستخدموا ايفونكم كريموت بالكامل للابل تي في، وتقدروا توصلوا للريموت من خلال شاشه القفل او قائمه المهام او حتى من خلال سيري نفسها.
وفي حركة بعد، وهي انه لما تبون تكتبون في الابل تي في تلقائيا راح يظهر لكم على ايفونكم مكان مخصص للكتابة، لانه اكيد الكتابة في الجوال اسهل، فكذا يكون في منظومة ذكية ما بين الابل تي في والجوال. كمان في ميزة انكم تشبكوا سماعتين ايربودز وانكم تتفرجوا على محتوى انت وشخص ثاني في نفس اللحظة. حلوة لو مثلا تبون تتفرجون بهدوء بدون ازعاج، ولو انتم في مكان ودكم تحضروا اجتماع. اجي لموضوع مهم اختم فيه، يسوى الابل تي في 4K او لا؟ ممتاز. اول نقطة، لو انتم محتواكم من ابل تي في نفسها يمكن هذا الموضوع يسوى لو عندكم شاشة كبيرة وتبوا تستغلوها. إذا ما عندكم أو مهتمين بمحتوى أكثر من يوتيوب، في خيارات أكثر كأجهزة تعطيكم كامل إمكانيات المحتوى من يوتيوب وغيرها من المنصات، وأيضا بدون الاستثمار العالي. إذا ما يهمكم جودة الصوت أو التقنيات الجديدة وامتداد الاستثمار، يمكن الأبل تي في 4K يكون بزيادة عليكم تو ماتش. أصلا لو ما عندكم شاشة 4K بصراحة ما هو بهذا الحل الأمثل لكم. ايضا لو ما عندكم اجهزه ابل المختلفه في البيت، مو الكل بيستفيد من ابل تي في، فبالتالي في جزء كبير من التقنيه مهدر عندكم. ولو عندكم ابل تي في من عام 19 او من عام 18 اموركم طيبه بدون ما تسووا ترقيه. اما لو كان عندكم من الاجيال اللي قبل، لا جاء وقت انكم تتمموا الترقيه باذن واحد احد. من ناحيه الاسعار، فعندنا في المنطقه النسختين نفسها، بحط لكم تفاصيل الاسعار في وصف الحلقه. وايضا اقول هذه أحد التقنيات اللي بتساندكم في مشاهدة المحتوى واستخدام المحتوى على مختلف أجهزة اللي عندكم في البيت بشكل جميل وصحيح. غير كذا تمموا اختياراتكم حسب احتياجاتكم. ونهاية الفيديو كل فيديو، عسى يا رب العالمين دائما أوقاتنا كلها خير وبركة، وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.